باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. كل سنة وحضراتكم طيبين. ميري كريسماس اند هابي نيو يير ليكم كلكم، الصغير والكبير كلكم وحشتوني، وكان نفسي أكون معاكم. أنا دلوقتي في دير البراموس، والزيارة المقدسة للأديورة دي بتعلمنا حاجات كتير. براموس خاص بالقديسين الروم واللي هما ماكسيموس ودوماديوس، الكنيسة الصغيرة عندنا في الكنيسة على اسم ماكسيموس ودوماديوس، ده المكان الأصلي اللي هم عاشوا فيه وصلوا فيه. وبيبين الحكاية دي إن كنيستنا our Coptic Orthodox Church has been attracting all saints from the world coming here to be more saintly and more heavenly. هم التلميذ على إيد أبو مقار الكبير، وطبعا شافوا قديسين زي برضه القديس أرسانيوس وعدو أولاد الملوك، قديس موسى الأسود، قديس يحنس كامل، قديسين كتير كانوا في الزمن ده. هو أنا قاعد دلوقتي في الميدة اللي كان بيقعد فيها الآباء الرهبان زمان في شركة محبة، وكان بيقف واحد من الرهبان على الميدة يقرأ لهم من سير القديسين عشان حتى وقت الأكل يكون وقت مقدس. فاحنا الكنيسة القبطية كنيسة نسك وكنيسة دايما روحانية، حتى في أكلها في شربها الناس بتعلمهم إن دايما يكونوا في جو روحي. ربنا يحافظ عليكم، وتكون السنة الجديدة سنة روحية سنة مقدسة، عشان احنا كلنا ولاد القديسين لازم نسلك زي ما هم سلكوا. ربنا يديكوا نعمة في السنة الجديدة بشفاعة ربنا السنة العظيم ماري مرقص وبركة ماكسيموس ودوماديوس وكل الآباء القديسين اللي سبقونا. تكون معاكم وتكون سنة مباركة، كل سنة وحضراتكم طيبين. وكمان بقول لكم قبل العيد ميري كريسماس، وبرضه كلمة كريسماس دي كلمة قبطية، يعني ميسي يعني فعل يلد، يعني إن الواحد إن الست مثلا تولد، دي any woman to deliver a baby named in Coptic ميسي. فكريسماس means Christ was born، يعني معناها ان ميلاد المسيح. عشان كده مفيش اي فعل في اي لغة تانية غير اللغة القبطية اللي بيحقق الكلمة دي اللي هي كريسماس. عشان كده لو حد قال لكم ما تقولوش ميري كريسماس، قولوا له لا دي تبعنا اصلا قبطية، بنقول ميري كريسمس، بنقول ميري كريسمس اند هابي نيو يير. ربنا يحافظ عليكم، يديكم سنة سعيدة، ويديكم عيد كمان جميل، واشوفكم على خير قريب كلكم. بصلي لكم في الاديورة، انتوا كمان صلوا لي اشوفكم على خير. سلام ونعمة، ربنا يحافظ عليكم كلكم. حللني ابونا جورج ان انا ما ذكرتش اسم قدسك في الاول، بس انا عارف قد ايه انت متواضع. ربنا يخليك لينا، حافظ عليك ويطول عمرك، يخليك للكنيسة ولأسرتك. حللني واذكرني. سلام ونعمة.